كبر حجم اللسان عند بعض الناس، صغر عظمة الفك العلوية أو السفلية، أسباب عديدة جدا كثيرة جدا جدا جدا. طيب دكتورة خولة، علاقتها بالكوابيس، علاقة الشخير بالكوابيس والأحلام؟ قد يكون هو عدم انتظام النوم او اضطراب النوم بحد ذاته قد انه ياثر إنه على الشخص في انه يشوف كوابيس، لكن احنا كاحلام، الاحلام بالعكس هي الاحلام احنا لها فائده انها بتنظم الحالات الانفعاليه اللي مر فيها الانسان. بمعنى يعني انه الحلم بحد ذاته بخفف من التوترات والحالات الانفعاليه اللي مر فيها الفرد اثناء النهار. هلا الدماغ في اثناء النوم، مش النوم مش راحه للجسم، هو راحه للدماغ اكثر منها. هلا اثناء النوم بصير تنظيم للذكريات، تنظيم للذاكره، تنظيم للمعلومات كلياتها السابقه اللي تعرض لها الفرد خلال النهار. فالدماغ في زي بسموها صيانه الدماغ تحدث اثناء النوم، هي وكأنها بعيد تنظيم نفسه. فهلا تعرضه للشخير او التقاطعات هاي النوم والمراحل الاربعه اللي حكى عنها الدكتور، انه احنا فعلا بنمر باربع مراحل. هاي انه نيجي من النوم العميق ولا النوم الخفيف، تنقلات هاي بتاثر على عمل الدماغ اثناء النوم، بتخليه ما ينظم المعلومات والذكريات والذاكره اثناء النوم. هلا الاحلام قلنا بالعكس للحاله الانفعاليه كويسه، الكوابيس قد تكون انه نتيجه الاضطراب في النوم. الاضطراب في النوم ناتج هو طبعا الشخير يعد من اضطرابات النوم. طيب لماذا في فترة الحلم عندما يستيقظ الانسان من فترة حلم يشعر بانه لم ياخذ كفايته في النوم؟ بتكون في احنا عندنا بعد الاربع مراحل في مرحله اللي هي الاخيره اللي هي الريم بنسميها. في هاي المرحله اذا احنا هلا في الدماغ الساعه بيولوجيه، إذا الإنسان ما أخذ كفايته من النوم، يعني حط المنبهات مرات بتقطع النوم البيولوجي حاجة الشخص للنوم الطبيعي، فممكن تعمل قطع لكمية النوم أو حاجته للنوم. هلا إذا صارت بهاي مرحلة الريم، هي الشخص بيقوم بانزعاج كتير كبير وبكون فعلا ما أكمل حاجته من النوم، وبالتالي لما بيقوم متوتر وبيقوم ما أخذ كفايته من النوم. فهي المرحلة كتير مهمة. طيب معنا الآن مداخلة هاتفية من أبو يوسف من الكويت. أبو يوسف تفضل. ألو، مساء الخير. هلا فيك. يعطيك العافية أختي. الله يعافيك. أنا بس بغيت أستفسر من الدكاترة. أنا عندي شخير أثناء لما أكون مرهق أو أكون يكون عندي شخير أثناء النوم. أيوة. لكن بعد الفترة هذه الشخير، يعني عندي شخير من أول ما أبدأ النوم على طول يكون عندي شخير. فممكن يعني هذه في لها سبب أو في لها أعراض؟ ممكن اذا في الدكتور يفيدني. ابو يوسف، انت تقصد يعني انك مريت بمرحله كان الشخير يحدث معك بس اثناء فترات الارهاق، يعني بعدين الان تحول الى مرهق او اكون تعبان كان يكون يعني يكون عندي شخير بالفتره هذه، والان صار مزمن يعني باستمرار؟ الان تقريبا مزمن. طيب وش يضايقك الان يا ابو يوسف من الشخير اكثر ما يضايقك الان؟ بعرف شنو السبب، يعني في سبب يعني الموضوع هذا، ولا يعني شيء عادي طبيعي؟ حصل زيادة في الوزن في الفترة الأخيرة كبيرة؟ لا ما نفسش عادي، الوزن ما في زيادة ولا شيء. في حساسية في الأنف، في تضخم في اللحمية في الأنف أو شيء؟ لا ما في. مدخن؟ طيب مدخن؟ ايه. طيب ممكن تسأل. وبعدين على فكرة دكتور، أنا يعني ألاحظ تقريبا الأغلبية الحين كلهم يعني عندهم شخير، يعني هو فعلا نسبة عالية يعني جدا. أنا أصحابي وكذا أنا ألاحظ يعني الأغلبية عندهم شخير، يعني كل العالم تشخر صار يا أبو يوسف. طيب هل الشخير بتاعك متواصل ولا بيتقطع وبيعلى وبيوطى وبيحصل معاه اختناقات يا أستاذ؟ شلون دكتور؟ الشخير اللي انت بتشخره ده شخير متصل، ولا الاهل بيقولوا لك لا ده مرات صوت الشخير بيعلى ومرات بيوطى ومرات تحس ان حصل زي حشرجه في النفس او دي اختناق
فالاهل يصحوك تعيد لا لا ما في ضيق تناول، ولكن انه يعني في السابق كان عندي شخير لما اكون يعني مرهق او تعبان وكذا، لكن الان يعني بدا مزمن يعني على طول. طيب وضح سؤالك ابو يوسف، يعطيك العافيه. معنا الان خالد من تبوك. خالد تفضل. خالد. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. مساء الخير اختي. هلا فيك، تفضل. ممكن الدكتور لو سمحت؟ تفضل. مساء الخير دكتور. مساء النور، اهلا وسهلا. دكتور انا انسان مشخر، وصراحه مو في كل وقت، مو في كل الحالات. انا احيانا اجلس لمده اسبوع يعني انام مرتاح ما في اي مشاكل، وفي احيان لا يكون الشخير بصوت عالي. الحالات النفسيه دكتور، الحاجات الخارجيه عن النوم، التعب، بغض النظر عن التعب، لها تاثير على الشخير دكتور؟ سبب ايش السؤال الاخير؟ يعني حالات نفسيه كحالات لا هم خالد هم ذكروا بالحلقه، قال الدكتور احمد ان الارهاق احيانا يكون له علاقه بموضوع الشخير. يعني لا عفوا اختي، مو مشكله الحاله النفسيه اللي هي العصبيه او الزعل يا استاذ. في ارهاق صح، في شخير، ولكن انا اقول الحالات النفسيه لها علاقه بالشخير. النفسيه مثل ايش يعني؟ يعني ضغوط نفسيه، ضغوط اجتماعيه. طب ما ده في حد ذاته ارهاق. طبعا اكيد يا ده في حد ذاته ارهاق، والارهاق مش مقصود به الارهاق البدني فقط، الارهاق الذهني والتفكير في المشاكل طول النهار وشد الاعصاب طول النهار، ده في حد ذاته بيعمل ارق. فتلاقي حتى نومك بالليل نوم قليل. دايما اللي عنده مشكله صاحب الهم لا ينام، ده مثل معروف يعني. يا خالد ريح اعصابك ان شاء الله وهدي امورك، وان شاء الله تذهب عنك ظاهره الشخير باذن الله. معنا الان راكان. تفضل راكان. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يعطيك العافيه اختي. الله يعافيك. اختي انا لي اسبوعين تجيني احلام وكوابيس وتعبان انا بالعمل، لها دخل العمل بالكوابيس؟ احلام وكوابيس ليش العمل؟ انا عندي مشاكل بالعمل. اي. وتصير كوابيس بالليل، بعض مرات والله اني احس مدير قسمي يلحقني. المدير ايش؟ مدير القسم عندي احس انه بالحلم يلحقني والله العظيم. هو واضح ان المدير شخصيته قويه شويه. طيب خلاص بنجاوبك الان، بنبدا باجابتك يا راكان. دكتوره خوله. احنا بنعرف يعني الاحلام هي مش مفصوله عن واقع الفرد، الواقع اللي بيعيشه سواء في النهار او تراكمات هي ممكن انه تجي كاحلام في الليل. صح هي بتتداخل، يعني نلاحظ انه ما بيحلم ايش المشكله اللي صارت معه بالضبط، في تداخل زي ما قلنا انه الدماغ عم بينظم الاشياء الخبرات اللي مر فيها، فبصير ممكن نوع